صباح الخير. صباح النور حبيبي. انت ما نمتي بنوب؟ كثير مبكرة. ما اجاني نوم. قديش حلو الواحد يفيق على هذا الجمال. لا تستعجلي، خدي راحتك، أنا جوا. صباح الخير. صباح النور. انت نمت بغرفة لميس خانم؟ ايه، لأنه رنين نايمة بغرفتي. شو عم تساوي؟ حطيت من بارفانك من دون إذن مشان ما فيقك. ولا أزعر، هذا مو مشان تتحمم فيه. يا مهند الله يخليك، وين تيشيرتك الأسود؟ روح لعني. بدي هديك لي مرة شافتها عليك رنين وعجبتها، أعطيني إياها. يا الله اتركني نام بقى، مو شايفني نايم؟ طيب ماشي أنا بلاقيها. شو عم تساوي؟ بدي استعير تيشيرتك. وليه لقيتها؟ اتركها كبيرة عليك. أنت بتفكر هيك. خلي رنين تشوفها ونشوف لمين لابقى أكتر، إلي ولا لإلك. شو سوي فيك أنا؟ نهال، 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 وين رنين؟ ها؟ مو على اساس تضل عنا؟ غيرت رأيها وراحت على بيتها. يا الله اوف يا مراد، بدي نام، روح. اوف مراد. شو سويتوا امبارح؟ كثير انبسطنا. Mm-hmm.